السلام البنات، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم الفقاص بطريقتي، بواحد الطريقه اللي هي سهله وزوينه، وبواحد المكونات اللي هما موجودين في كاع البيوت كيف ما كتشوفوا. فانا ما غنديرش فيه بزاف المكونات، هادشي اللي كتشوفوا هو اللي غادي ندير. وكيف ما قلت لكم فهي طريقه سهله وكيوجد بدغيا. ان شاء الله غادي نبدا معكم نعطيكم المقادير. غادي نعطيكم دابا المقادير ان شاء الله. عندي هنا 150 غرام ديال السكر سنيده، كاس العنبه ما يعادل كاس العنبه. عندي هنا 70 غرام ديال اللوز، كميشه د اللوز تقدروا ديروا الكميه اللي عندكم. انا عندي هنا 70 غرام اللي قبضته ورقدته في الماء واحد المده ديال 2 سوايع، من بعد قبضته وهرستها بالموس. فاللوزه بحال هكا يعني قبضتها وشقيتها بالموس وقسمتها على النص. عندي هنا 150 غرام ديال الزيت نباتيه. عندي 3 ديال البيضات وبيضه غادي نخليها للدهن. عندي 500 غرام ديال الفورص الرطب. عندي خماره اللي فيها 8 غرام صافي، ورشيشه ديال الملحه. ودابا غادي ندوزو للتحضير ان شاء الله. فغادي نبداو ان شاء الله التحضير ديالنا. غادي نبدا البيض، غادي نزيد على هذا البيض سكر سنيده، كاس ديال العنبه، وغادي نبدا نخلط. غادي نزيد كاس ديال العنبه ديال الزيت. انا سبق ليا وعطيت لكم القياس بالغرامات، ودابا كنعطي لكم عاوتاني بالكاس باش المقادير تكون ان شاء الله مضبوطه. فغادي نخلط مزيان بيديا حتى كيدخلوا العناصر في بعضياتهم. صافي دابا غادي ندير اللوز. صافي غادي نجيب واحد المعلقه غنبقى كنخوي بها دقيق وانا كنخلط. انا عندي هنايا 500 غرام ديال الدقيق، ولكن انا غادي نبقى كنخلط على حسب حتى تجمع لي العجينه. فالدقيق دائما كيبقى على حسب العجين. انا غادي نشوف هذا المقدار هذا شحال غادي يهز لي بالضبط ديال انا غادي نزيد نخوي الخماره ديالي. صافي وغادي نستمر كنخلط وكنزيد. هيا البنات العجينه ديالي من بعد ما جمعتها ديال الفقاص هي ولات على هذا الشكل هذا بحال هكا. فجمعتها هزت لي داك الدقيق 500 غرام كامل ديال الدقيق اللي ما يعادل نصف كيلو ديال الدقيق، هزاتو كامل. دابا غادي نقسمها على 3 بحال هكا، وغادي ندوز نشكلهم على الخامه هنايا. انا اللاطه ديالي موجداها من قبل. بحال هكا نجيب اللاطه
هكا، وغادي نمشي نصوب الطرف الثاني بنفس الطريقه. صوب الطرف الثالث. شفتوا راه ساهله هاد الفقاس هذا، ما تعكزوش كاع عليه منين تبغيو تصوبوا، فهو كيوجد بسرعه وما كياخذش الوقت. فدابا غادي ندهنو معاكم البنات البيض عندي هنا، ودرت معاه شويه ديال الشكلاط بودره كاكاو ديال الحلويات، فباش يجي يعطيني واحد اللون زويون بعد ما يطيب. صافي غادي ندهنو بحال هكا وندخلو ان شاء الله الفرن طيب على درجه 180 درجه. بحال هكايا. كندهنو حتى الجوانب، نحاولوا ما امكن نمشيو الشيته وندهنو كاع الطريفات باش يجينا اللون متوحد في الفقاس ديالنا. صافي بحال هكا. غادي ندوز غناخذ واحد الفرشيطه وغادي ندوز غنبقى هكا كنجر باش كيجينا فيها هاد التشكيله هادي، كيجينا المنظر ديالها زوين. صافي غادي نصوبهم هاد الباكيطات هادو بثلاثه بحال هكا. صافي مزيان. دابا ان شاء الله ندخلهم للفران اللي بارد ما يكونش سخون. غادي ندخلوها البنات دابا يطيب ونرجع معكم ان شاء الله باش يوجد الفقاس ديالي. سلام البنات، الفقاس ديالنا من بعد ما طاب خليته ليله كامله، عاد ان شاء الله غادي نقطعوه معكم. هذا هو الشكل ديالو من بعد ما طاب. دابا غادي نقطعو ان شاء الله باش نرجعو للفران يعاود يطيب. غادي نبداو ان شاء الله نقطعو بحال هكا. كما لاحظتوا انا بديت فقاصه بالجنب بحال هكا باش كتخرج لي الفقاس ديالي طويل بحال هكا، ما كيخرجليش عادي. يعني الا قطيت هكا كتجيني فقاصه صغيره وما كتجينيش عاطيه واحد المنظر، عكس لما غادي نقطع جنب كنحاول نجنب الموس وانا كنقطع فكيخرج الفقاس زوين بحال اللي كناخذو من الباتيسري. شفتوا كيفاش كيجي رائع. وحاجه واحده اخرى البنات، الموس ضروري اللي غادي تقطعوا به الفقاس يكون ماضي مزيان، يعني الا كان حافي غيهرس لك الفقاس. الموس خصو يكون ماضي اللي غادي تقطعي به الفقاس. غادي نستمر ان شاء الله تنقطع كاع الفقاس ديالي. ها هو قطعته درتو هنا في اللاطه. دابا غادي ندخلو ان شاء الله الفران يطيب ونولي منين نخرجو من الفران ان شاء الله نشاركو معكم. سلام البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس بعد ما خرجته من الفران. فهو كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. فهو جا المنظر ديالو غزال وكيجي مصوب بطريقه محترفه بحال ديال لي باتيسري. كيجي زوين بزاف هذا الفقاس، كنتمنى انكم تجربوه فما غاديش تندموا. راه زوين بزاف كما شفتوا معايا. المقادير راه في متناول الجميع وساهل، ما فيش بزاف المقادير، دونك اي واحد يقدر انه يجرب هذا الفقاس هذا. وهانتوما شفتوا الشكل النهائي كيفاش جا، راه كيجي زوين في المنظر وحتى في المذاق كيجي رائع.
نقرب لكم اكثر. شفتوا البنات كيفاش جا، كيجي زوين بزاف. بالصحه والراحه وخليتكم على خير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، وما تنساونيش بلي لايك وبالنسبه للناس المشتركين الجدد كنتمنى انهم يفعلوا الجرس باش يبقى يوصلهم ان شاء الله كل جديد. وبسلامه عليكم.